انا غادا نطيب حتى الخبيزه، حتى هي غادا نهزها، غادا نطيبها على المردود. ها هو انا طيبت الشيار ورجعت نطيب الخبيز. ها هو ندير واحد العويد باش نعوضها. ها هي، وانا طيبت الخبيزه الاولى، ها هي كانت زوينة، ودابا درت الخبيزه الثانية، ها هي اللي كتشوفوا معايا كندني عليها في العافية. ها هي بغيت نشاركها مع المشاهدين هنايا في الربيع. ها هو حنا في جنب l'autoroute. هي طيبت الشيار ورجعت كنطيب الخبز اللي كيجي زوين، تيجي فيه على العافية على المهل. ها هي الخبيزه اللي طيبت، ودابا ها هي الخبيزه الاخرى حتى هي ها هي شفتوا معايا. ها نتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله، هذا الخبز اللي طيبت هنايا على العواد راه ما كاينش ما احسن منه. وقول كويس ديال اتاي ها هوايا، داك الشيء لذيذ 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 لذيذ. هذا هو الخبز، راه درت 4 ديال الخبزات طيبتهم هنايا في العواد وجازين داك الشيء تبارك الله ما شاء الله. انا دابا اللي طيبتهم هاني هو المقراشين هوايا، هو باقي كيطيب واخا عمرت البريد، هو مازال باقي كيطيب لينا المقراش تبارك الله. نتوما شوفوا المشاهدين، الصراحة راحة تنقدم لكم هذا الشيء بالصحة والراحة. كل من كيشاهدني حتى هوايا يدير بحالي الصراحة، وراه غيعجبو هادشي. واخا هادشي ماشي حنا كنشبعو بيه، ولكن في نفس الوقت كيعجبنا، وتنشوفوا الطبيعة وتنشوفوا الجو زوين وتنشوفوا الطبيعة زوينة، وفي نفس الوقت هادشي تا هو تندوزو به الوقت، كنشطو بيه وكلشي.